شوف، ميريكان ماشي اي واحد كيدخل هنا كيوصل، وماشي اي واحد كيقرا كينجح. ولكن كاينه واحد الحقيقة قليل اللي كيهضر عليها. ميريكان بحال شي طابله كبيرة ديال الاطباق، وهاد الاطباق هما هادوك الفرص قدامك. كلشي، خدمه، فلوس، مشاريع، تكوين، حياة كامله. ولكن الفرق ماشي في الحظ، الفرق الحقيقي هو ديال ثلاثة د الحوايج: اللغه، المهارة والسنطيحه. السنطيحه مهمة بزاف. شوف معايا مزيان، اللغة بوحدها كتفتح لك الباب، كتخليك تفهم، تدخل وتبدا. المهارة كتخليك تخدم وتبان وسط الناس، كتخليك تكون عندك قيمه. ولكن السنطيحه هي السر الكبير اللي ما كاينش عند بزاف ديال الناس اللي هما حشوميين وخجولين، ما عمرهم تيزيدوا للقدام. هي اللي كتخليك تمشي للقدام حتى الا ما كانش كلشي واضح. هي اللي كتخليك تمد يدك لهادوك الاطباق اللي في الطابله وتقول لك انا هنا. الا تجمعوا هادو الثلاثة مع بعضهم، صدقني راه هما اللي غادي يصاوبوا لك الفلوس، يبدلوا لك حياتك. كتولي انت هو داك الشخص اللي كيتطلب، اللي كيتسمع ليه، اللي كيدخل من البلايص ما كيدخلوهاش غير اي واحد يدخل ليها. ولكن الا ناقصاك وحده فيهم، تبقى ديما كتشوف الناس كيدوزو عليك وانت غير واقف بلاصتك، مخبي، واقف بحال شي واحد كما قلنا في الطبله، واقف في واحد القنت وما تيقدرش يمد يديه لهاديك الطبله. وفي الاخير هنا ما كاينش محظوظ، كاين غير واحد فهم اللعبه، جمع المهارة مع اللغة والسنطيحه اللي هي الجرأة ومشى لقدام. يا تجمعهم كاملين وتتحرك، يا تبقى غير كتشوف الفرص كتمشي قدامك، ومع الوقت غادي تزيد غير عليك الكآبة.